بنات ما اعتقدش بعد النهارده هنشتري شيبسي تاني من بره ابدا نهائي. هنعمل الشيبسي في البيت بطريقه سهله وبسيطه وان شاء الله باذن الله تظبط معانا. انا شفت الشاب ده جاب بطاطس وسلقها وهرسها وحط عليها ملح وفلفل اسود وبابريكا وحبه زيت وهرسها جامد عشان يختلطوا كده بالتوابل وكورها كده كور صغيره وحطها فوق ورق زبده وحط ورق زبده تاني فوقيها وبالكوبايه كده وهرسها عملها كده زي الشيبسيايه وتقريبا كده هيحطها في الفرن. تفتكروا يا بنات لو عملناها تطلع معانا مظبوطه؟ مش عارفه. يلا بينا نقول بسم الله. وجبت واحده بطاطس واحده عشان اجرب فيها بصراحه، مش هجازف بقى باكتر من بطاطسايه. ويلا بينا نقشرها مع بعض. طب بصوا هقشرها وارجع لكم. ودي البطاطسايه بعد ما قشرناها ويلا بينا نقطعها. قطعتها بالسمك ده علشان ما تاخدش معايا سوا كتير. ننزل بقى عليها بشويه ميه كده ونغطيها بالميه خالص. ويلا بينا على النار عشان تتسلق البطاطسايه. بعد ما اتسلقت هننزل عليها بسنه فلفل اسود وحبه ملح وكمان نص معلقه صغيره بابريكا، كمان حبه زيت كده صغيرين مش كتير زي ما هو حط بالظبط. بس بقى الكلام ده كله بالكوبايه. الصوصايه بتاعتنا اتهرست خالص واختلطت كويس جدا بالبهارات اللي احنا حاطينها وجاهزه. متشوقين تشوفوا النتيجه معايا؟ انا متشوقه جدا. ونحطها كده على جنب. هنجيب الصينيه بتاعتنا الشقيانه معانا في كل وصفه وهنحط عليها كده ورقه زبده، وانا دهنتها زيت علشان ما اضمنش الصراحه الورق بتاعنا ممكن تلزق فيه البطاطس. وناخد كده بالحبه كده صغيرين. بس اول حاجه انا هبل ايدي كده، هدهن ايدي حته زيت كده صغيره علشان برضو مضمنش اكيد هتبهدل الدنيا معانا بقى. بسم الله. وهاخد حته كده اهو، والله حلو ونفعت. بسم الله. وهنكورها كده كور. شايفين الكوره يا بنات اهي؟ وهنحطها كده. هخلص كل الكميه ونرجع تاني مع بعض. دي كل الكميه اللي معايا، وسبت بين كل واحده وواحده مسافه. خدي بالك من النقطه دي. وهجيب ورقه الزبده التانية بتاعتي وكمان دهنها زيت عشان تطلع معايا بسهوله. وهحطها كده. بسم الله. طلعت حته ناقصه مش مشكله، ان شاء الله تظبط. اهو يا بنات الكوبايه كده بتاعتي تكون متساويه كده من تحت. وهبدا اضغط على الكور دي كلها. بسم الله. شكلها هتظبط يا بنات كده تمام. كل الكميه وارجع لكم. عملت كل الكميه. هنقول بسم الله كده وهنشيلها بالراحه. دول اتلخبطوا في بعض، والله معلش. ان شاء الله تظبط باذن الله، ان شاء الله تظبط. بس كده. ويلا بينا على الفرن. للاسف شكليا ما يدلش ان هو شيبسي خالص. كله اتكسر. مفيش ولا واحده راضيه تطلع معايا كويسه وما اني دهنتها زيت. بس مش عارفه يعني هو انا غلطت في ايه بصراحه. انا مش عارفه غلطت في ايه بصراحه. يعني مبدئيا كده فكره سيئه جدا وتجربه سيئه جدا. ما انصحكمش طبعا انتوا تجربوها، بس هنشوف الطعم. يلا بسم الله. والله حتى الطعم ما انصحكمش ان انتوا تجربوها. انا زعلانه جدا ومش عارفه ازاي هاكل ده. انا لازم اكله. ما ينفعش فيش حاجه تترمي، ما ينفعش فيش حاجه تترمي، ما ينفعش.